تخيل كده لو كلمتك عن شخص بيلبس افخم الماركات العالمية، بيتسوق من اهم الماركات زي اكني وسبريم، بيسكن بالاسابيع في اهم فنادق نيويورك واللي الليله فيه ب $400، وبيسكن فيه اهم المشاهير واهم الناس الناجحه، بيتغدى ويتعشى في اغلى المطاعم زي لي كوكو والسيمارز، بيحضر حفلات مع اهم الشخصيات الناجحه والمشهوره، واللي اكتر من كده كمان انه بيسافر على طياره خاصه. فايه اول حاجه هتيجي على بالنا غير ان الشخص ده واحد من اهم اثرياء العالم؟ طيب ايه رايك لو قلت لك ان بنت عندها 25 سنه من اسره بسيطه جدا قدرت تعمل كل الكلام ده واكتر؟ اول سؤال هيجي على بالنا واللي انا سالته لنفسي اول ما قريت القصه، ازاي يعني الكلام ده؟ هي دي بالظبط الحكايه اللي هنعرفها مع بعض النهارده، وهنعرف هي ليه البنت دي اصبحت شخصيه ملهمه للمسلسلات والافلام، واللي انا معرفش هي ملهمه في ايه بالظبط. فخلينا نشوف مع بعض. انا ديلفي او انا سوروكين، واللي هو الاسم الحقيقي ليها، اتولدت عام 1991 في روسيا. بسبب ظروف معينه مرت بيها الاسره اضطروا ان هم ينتقلوا لالمانيا في بيت او في منزل ريفي بسيط، في حياه عاديه جدا. درست انا واتخرجت من المدرسه الثانويه في 2011، دخلت بعد كده جامعه مختصه بالفنون، لكن على ما يبدو ان هي ما كملتش في الجامعه دي، وبدات بعد كده تشتغل في شركه في قسم الازياء في شركه علاقات عامه في برلين في المانيا. المرحله الانتقاليه اللي حصلت في حياتها ان هي بدأت تتدرب في مجلة اسمها بيربل، والمجلة دي مهتمة بالفن والفنانين والموضة والأزياء، ومن اللحظة دي بدأ هوسها بحياة الفنانين والفن والمشاهير، وبدأت في تنفيذ خطتها. خلال الفترة دي بدأت تجمع مبلغ يساعدها على تنفيذ خطتها، واللي مش واضح قوي هي ازاي قدرت تجمع المبلغ ده في الفترة القصيرة دي، لكن وعلى حسب ما ذكر في المصادر الخاصة بقصتها ان هي نصبت على شخص تاني عشان تقدر تجمع المبلغ ده اللي هتبدأ بيه تنفيذ خطتها. وصلت انا نيويورك وحجزت في فندق 11 هاورد لمدة شهر، والفترة دي اصلا ما كانش بيحجزها غير اشهر المشاهير العالميين اللي يقدروا يتحملوا التكلفة الكبيرة دي اللي الليلة الواحدة فيها ب $400. دخلت انا الفندق بمظهرها الفخم جدا اللي بيوحي انها واحدة من اهم اثرياء العالم. اي حد كان بيقدم ليها خدمة، بداية من الشخص اللي بيستقبلها للشخص اللي بيشيلها الشنطة، لأي حد بيقدم لها خدمة بتديله ورقة ب$100. هيئتها اللي كانت بتظهر بيها وتعاملها مع اي شخص يقدم لها اي خدمة حتى لو كانت بسيطة، والاشخاص اللي دايما كانت بتبقى متواجدة معاهم من الاغنياء والمشاهير، واللي اوقات كتير كانت بتقابلهم في افخم مطاعم الفندق. والقصة اللي كانت بتحكيها عن نفسها ان هي وريثة لمبلغ 60 مليون يورو، لكن المبلغ متعطل بس شوية وهي مستنية التحويلات مش اكتر. كانت الى حد كبير بتخدع اي حد يتعامل معاها، لكن ادارة الفندق لما كانت بتيجي تتكلم معاها عن دفع الفاتورة كان وقتها عندها قصص مختلفة، زي انها بتديهم بطاقتها الائتمانية اللي عمرها ما اشتغلت اساسا، ده ببساطة لان حسابها اصلا فارغ او في مبالغ قليلة جدا بالنسبة للمبلغ المطلوب. وكان ردها ان دي مجرد مشكلة بس مع البنك او في تحويل الفلوس وهتحلها وهتسدد فلوسها عادي، لدرجة ان هي مع الوقت قدرت تثبت نفسها على ان هي واحد من 11 ضيف في الفندق مشهورين بانهم الاكثر سخاء، لدرجة ان الجميع بيتسابق على خدمتهم. انا ما اكتفتش بانها تسكن في افخم فندق وتبقشش من فلوس مش بتاعتها اصلا، وتصاحب اشخاص مشاهير واثرياء وتعزمهم في مطعم الفندق اللي هي قاعدة فيه اللي هو بيعتبر من أغلى المطاعم. كمان استعانت بمدربة شخصية واللي بتعتبر من أغلى المدربات اللي بتدرب المشاهير والأغنياء والفنانين. لما كانت أنا بتيجي تتسوق، وطبعا بتتسوق من أهم الماركات العالمية، كانت بتتعمد تاخد معاها أي حد من أصدقائها، واللي هو غالبا كان بيشيل التكلفة في النهاية بحجة إن بطاقتها لا تعمل لأسباب أو مشاكل مع البنك هتتحل قريب جدا وهترد طبعا الفلوس مرة تانية، لكن الكلام ده عمره ما حصل. لكن في الغالب ما كانش في حد بيركز قوي في النقطة دي، مش بس بسبب مظهرها وأسلوب حياتها، لكن كمان بسبب تواجدها المستمر في دوائر اجتماعية فيها أهم الرؤساء التنفيذيين وأهم الفنانين والمشاهير زي ماكولاي كولكين وغيره من الفنانين والمشاهير، واللي كان مجرد صحبتها ليهم واستضافتهم كمان لعشاء كبير هي بتعمله في أفخم المطاعم كان مخلي أغلب الناس اللي كانوا بيسددوا لها فواتيرها في بعض الأحيان ما يركزوش قوي، مع إن هي ممكن ما يبقاش معاها فلوس. ده غير كمان إن بيتم دعوتها لأهم الحفلات والاجتماعات اللي بيعملها أهم الشخصيات العامة. تواجدها في أفخم المناطق في لندن
ايضا زي كوتشيلا وارت بيزل مع اهم الشخصيات. كل الجوانب دي ساعدتها بشكل ما على اكمال خدعتها. الحقيقه ان قدرتها على الاقناع والخداع رهيبه جدا. قدرت تقنع شركه بليد للطيران على استئجار طيارة خاصة ليها تسافر بيها لأوماهو بقيمة 35,000 دولار، وده عن طريق إرسال تأكيد مزور بتحويل بنكي جاي لها من دويتشا بانك. وطبعا أي حد بيسمع الكلام ده هيجي سؤال كده على باله، هو مفيش حد دور وراه خالص؟ مفيش حد يعني فكر ان الشخصية دي ممكن تكون بتخدعه او بتكذب؟ لكن في الحقيقة ان المظاهر او واضح ان المظاهر خداعة بشكل كبير جدا. فدي حاجة نقدر نتعلم منها، ان مش دايما المظاهر اللي بتلمع بيكون ليها قيمة. بيحكي مايكل هوانغ وهو مؤسس لمتحف إيمودز انه بعد ما اتعرف عليها عرضت عليه انهم يقوموا برحلة مع بعض لبنالي البندقية، لكنه اتفاجئ جدا لما طلبت منه انه يحجز تذاكر الطيران وكمان الفندق على بطاقته الائتمانية الخاصة. لكن فعلا حجز الرحلة وحجز الفندق وما اهتمش قوي بالموضوع للدرجة اللي تخليه يكشف حقيقتها. وخلال الرحلة يا اما انا كانت بتدفع من فلوس موجودة معاها، يا اما هو طبعا كالعادة كان بيتكفل بالمصاريف من خلال بطاقته الائتمانية. وطبعا كالعادة انا وعدته ان هي هترد الفلوس بمجرد ما تتحل مشكلة البنك، لكن ده طبعا ما حصلش كالعادة. مايكل وقتها فسر الموضوع ده احيانا كده بسبب الثراء اللامحدود اللي عندهم، بينسوا كده بعض التفاصيل اللي متعلقة بالفلوس اللي قليلة يعني بالنسبة لهم. فالموضوع بالنسبة له اتفسر بالطريقة دي وعدى عادي. أنا قررت تعمل حفلة أسطورية لعيد ميلادها، واستأجرت شركة علاقات عامة عشان تهتم بالموضوع ده بشكل يبدو إن هو قمة في الفخامة. وقال مايكل عن الحدث ده انه حضروا اهم الفنانين والمشاهير، وبالرغم ان هو كان عارف انها مدينة ليه بمبلغ ما، لكن مع الوهم اللي هي معيشاهم فيه نسي طبعا الحوار ده وخدوا على انه شيء عادي. مش معقولة يعني شخصية هتبقى عاملة كل الحفلة الأسطورية دي وهتتعمد ان هي ما تدفعش مبلغ زي ده؟ وكان فعلا مقتنع بالكلام ده لحد الوقت اللي بعتوله فيه إدارة المطعم رسالة لما شافوا صورتها معاه على انستجرام وسألوه على أي معلومة للتواصل مع أنا. هنا بس وقتها أدرك إن الموضوع ده فيه شيء غلط. الجميع كان موهوم بأناقتها وجمالها وأسلوب حياتها الفخم جدا جدا، وحكاياتها عن والدها اللي ما بتنتهيش، اللي مرة تقول إنه دبلوماسي كبير في روسيا، ومرة تقول إنه عملاق لشركات نفط عالمية، ومرة تالتة إن هي بتنتمي لعائلة ديلفي الألمانية اللي مهتمة بتجميع التحف النادرة، وقصص وحكايات عن والدها وعن ثرائهم اللي ما بينتهيش. وده غير شبكة علاقاتها اللي كانت مساعدها بشكل كبير جدا على تنفيذ خطتها. فكانت مثلا بتربطها علاقات صداقة واجتماعات عشاء مع عالم مستقبلي في دائرة محادثات تيد، لدرجة انهم كانوا بيظهروا كتير مع بعض في الاماكن اللي بيروحوها الاثرياء. والعالم ده كان بيتكلم عن تطبيقه، وانا ديلفي كانت بتتكلم عن حلمها في افتتاح ناديها الخاص او معرضها الخاص، اللي كان بمعنى ابسط هيضم أسرى أثرياء العالم في فنادق ومطاعم وبارات عالمية وطبعا معارض فنية. وده الجزء اللي هي كانت مهتمة بيه. وكانت بتتكلم على ان المكان ده هيقام على مساحة قدرها 45,000 قدم مربع. وبطريقة ما وبسبب قدرتها الرهيبة على الإقناع وعلاقاتها الاجتماعية الواصلة لأعلى الدرجات، قدرت ان هي فعلا تستأجر مكان بنفس المواصفات اللي هي عايزاها. لكن مشروع زي اللي هي بتتكلم فيه ده محتاج مبلغ كبير جدا، حوالي 25 مليون دولار. في اللحظة دي قررت تستعين بمحامي اسمه لاندي لانس. المحامي ده من الشخصيات المعروفة جدا في نيويورك واللي ليه اسم وسمعة قوية جدا، وهي اختارته تحديدا للسبب ده. بدأ فعلا أندي لانس يتواصل مع أهم المؤسسات العالمية زي بنك فورتيس، وبدأ يوصف مشروع أنا المثير جدا للاهتمام، لكن في مشكلة بسيطة جدا، وإن هي محتاجة تمويل ضخم جدا لمشروعها بسبب إن أصولها الشخصية وممتلكاتها كلها موجودة خارج الولايات المتحدة، وهتكون مضمونة بموجب خطاب ضمان من البنك السويسري.
هنا بقى البنك طلب منها تعمل ايداع بمبلغ صغير بالنسبة للمبلغ الضخم اللي هي تاخده، وهو مبلغ 100,000 دولار، ضمان صغير كده، وكمان عشان يكفي الاجراءات اللي البنك هيعملها عشان يشوف هل هو فعلا هيديها القرض ولا لا، لان طبعا البنك هيبتدي يسأل عليها هل هي متخيلة ان هي هتخدع البنك للدرجة ان هم مش هيسألوا على اوراقها مثلا، ولا هي الثقة والغرور خدها للحد ده. انا قدرت فعلا تتحايل على بنك سيتي عشان يديها 100,000 دولار بعد ما اتكلمت عن اصولها الشخصية وانها وريثة لأسرة عريقة جدا ومستنية مبلغ 60 مليون يورو، وفعلا قدمت اوراق تثبت الكلام ده. فعلا سيتي بنك اداها المبلغ ده وعملت بيه ايداع في بنك فورتس. البنك طبعا لما بدأ يدور ورا الاوراق اللي هي قدمتها ما كانوش بيتوصلوا لاي شيء، فانا جت في نص الطريق كده وحست ان الموضوع مش هيكمل، فوقفت الاجراءات لحد كده واكتفت بالفلوس اللي البنك صرفها اللي هم كانوا 45,000 دولار على الاجراءات وعلى التاكد من صحه اوراقها، وقررت تاخد باقي المبلغ واللي هو 55,000 دولار تسدد بيه بعض الديون ويساعدها على المعيشه خلال الفتره دي. وفعلا لما خدت المبلغ سددت 30,000 دولار للفندق اللي خلاص كان جاب اخره معاها، فانا حبت تسكتهم يعني. لكن وبالرغم ان هي عملت الخطوه دي الا ان الفندق خلاص بدأ يحس ان في شيء غلط، وفعلا حط الممتلكات بتاعتها في خزانة الفندق وغيروا كمان رموز غرفتها. بعد كل اللي حصل مع أنا اي حد طبيعي هيفكر ان هي هتهدي اللعب شوية، لكن الغريب ان هي قررت تسافر في رحلة لمراكش في المغرب، فعرضت على مدربتها الخاصة وصديقتها راشيل ان هم يصاحبوها في الرحلة دي، وكانت بتقول لهم او اقنعتهم بفكرة ان الرحلة طبعا مدفوعة. العرض هنا طبعا كان مغري جدا، لكن اول القصيدة كانت زي الفل لما طلبت من صديقتها انها تحجز تذاكر الطيران لمراكش. بعد ما اتفاجئت شوية قررت فعلا ان هي تحجز التذاكر، وبتحكي انهم لما وصلوا هناك اتفاجئوا بمنتجع فخم جدا جدا واللي الليلة فيه كان ب7,000 دولار. وكالعادة طبعا لما طلبت إدارة الفندق من أنا الدفع طلعت بطاقتها الائتمانية اللي عمرها تقريبا ما اشتغلت، كان ردها كالمعتاد دي مجرد مشكلة مع البنك وهتحلها، وبمجرد ما تحلها هتدفع على طول. بعد ما قضوا كام يوم في المكان بدأت الإدارة خلاص بقى عايزة فلوسها ومحتاجة أي بطاقة تشتغل غير أي كلام في أي تأجيل. فهنا حاولت أنا ان هي تقنع صاحبتها ان هي تقدم بطاقتها الائتمانيه، وطبعا مع وعود قويه جدا ان هي هتدفع لها وهتسدد لها كل المبلغ. بالنسبه لصاحبتها اللي هي مش في نفس مستواها قوي كان كبير جدا، او كان شغل يعتبر سنه كامله بالنسبه لها، وكان 62,000 دولار. اللحظه دي كانت حاسمه شويه في حياه أنا لما بدأت صاحبتها تطلب منها تحول لها الفلوس زي ما وعدتها، لكن طبعا مع مماطلة أنا وفي النهاية حولت لها 5,000 دولار. هنا صاحبتها فهمت الموضوع وقررت ان هي تقدم ضدها بلاغ. لما راحت تقدم البلاغ اكتشفت ان هي مش اول واحدة تقدم ضد أنا بلاغ، وان فعلا في قضايا كتير مفتوحة ضد أنا. رجعت أنا من المغرب، وطبعا كان الفندق اللي هي كانت قاعدة فيه خلاص خرجها من المكان، فاتجهت لفندق تاني اسمه بيك مان وقعدت فيه فترة. وطبعا ما بين بطاقتها الائتمانية والشيكات اللي من غير رصيد طبعا دينت للفندق بمبلغ 11,000 دولار. إدارة الفندق قررت ان هي تخرجها من الفندق بعد ما صدرت كل املاكها. وهنا كانت بداية سلسلة تدهور حالة أنا سوروكين اللي اتحبست في 2017 بسبب كتير من التهم الموجهة ليها، الفواتير الكتير اللي كانت مديونة بيها للفنادق، غير الأوراق اللي كانت مقدماها للمؤسسات المالية واللي بتثبت ان صافي ثروتها 60 مليون يورو، غير كمان التسوق في اهم الماركات العالمية باستخدام شيكات مزورة بقيمة 160,000 دولار قدرت فعلا ان هي تسحب منهم 70,000 دولار. اللي أعجب من ده كله إن أثناء محاكمتها كان عندها ثبات انفعالي رهيب، غير أشهر الماركات العالمية اللي كانت بتحضر بيها الجلسات. واثناء محاكمتها اعترفت ان هي مش حاسه باي نوع من انواع الذنب، لان كل هدفها ان هي كانت توصل لحلمها وتفتح النادي الخاص بيها، وكانت مقتنعه جدا ان المشروع ده هيبقى من اهم المشاريع في نيويورك. بسبب كل التهم الموجهه ليها اتحكم عليها ب15 سنه، لكن هي قضت منهم 2 سنين بسبب حسن سلوكها. لكن واثناء محاكمتها قصتها الهمت نتفليكس انهم يعملوا فيلم عن حياتها وشخصيتها المثيرة جدا للاهتمام على حسب تعبيرهم، ومقابل كده اديتها مبلغ كبير جدا. اعتقد ان هي قدرت تسوي كل ديونها بالمبلغ اللي هي خدته. قصة أنا ديلفي، واعتقد ان هي مش قصة ملهمة ولا حاجة بقدر ما هي
تعلم الانسان ما ينخدعش بالمظاهر. لما نشوف علامات بتبين لنا او اشارات بتبين لنا حاجات معينه لازم ومهم جدا ننتبه ليها، لانها بتوفر علينا الوقوع في مشاكل كتير قد لا يحمد عقباها. ودي طبعا مجرد وجهه نظر، واحب اعرف كمان وجهه نظركم عن الموضوع. هيسعدني جدا لو دعمتم الحلقه بلايك واشتركتوا في القناه لو لسه بتشوفوني لاول مره، وما تنسوش تفعلوا جرس الاشعارات عشان يوصل لكم كل الفيديوهات الجديده اللي بتنزل على القناه. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. مع السلامه.